لا دي مش قناة ام خالد، دي قناة سايلين عادي جدا، بس انا حبيت اطلع لكم النهارده بالاسدال. ازيكم حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا كنت بصلي الفجر كده وحسيت ان انا ربنا فتحها عليا، فقلت اطلع اقول لكم كلمتين، شارككم كده كلمتين من تحضيرات الكورس بتاعي. معلومات حسيت ان انا ما ينفعش ان انا اقصرها على الكورس بصراحه بس، او على اللي هياخد الكورس بس، فقلت اطلع اقولها معاكم. اول واهم خطوه لازم تعمليها قبل ما تدخلي لطاقتك الانثويه بشكل عام، سواء بقى دارك او لايت مش فارقه، حاجه لازم تعمليها الاول علشان تعرفي اصلا تفعلي طاقه الانوثه دي جواكي. الحاجه دي هتتصدموا قوي لما تعرفوها، ان انت لازم تشتغلي على ذكورتك. يس. لازم تشتغلي على ذكورتك. يعني ايه؟ تعالوا اقول لكم. الانوثه عامله بالظبط، يعني اسمعوا المثال ده مني ومش هتحتاجوا بعدها ان انتوا تدوروا على اي حاجه تفهمكم الانوثه والذكوره تاني. الانوثه عامله بالظبط زي شويه ميه، يعني شويه ميه انت ماسكاهم بايدك وبتحاولي تحافظي عليهم علشان ما يتكبوش، لا وكمان عايزه تزودي وتكتري من الميه دي. فالانوثه اللي هي الميه لازم عشان تحافظي عليها تحطيها في كونتينر، تحطيها في اناء، في وعاء يحافظ لك على الميه دي. الاناء او الوعاء ده هو الطاقه الذكوريه. فالميه من غير الكونتينر، من غير الطاقه الذكوريه، هتبقى ميه مكبوبه، يعني ميه مدلوقه منك بالهدف، انت مش مستفيده منها بحاجه، وانت اصلا مش عارفه تحافظي عليها ومش عارفه تفعليها وتطلعيها كده وتزوديها. ولو الميه موجوده عادي والكونتينر موجود عادي، بس في ثقب مثلا، في شرخ، في كسر، الكونتينر ده هيتنفذ الميه منه، هيكب الميه منه، برضه يبقى انت ما عملتيش حاجه. فالانوثه بالظبط هي الميه، عامله زي الميه. شوفي الميه بتبقى ازاي، بتاخد شكل الحاجه اللي موجوده فيها، بتنطلق كده وبتمشي في الفلو، يعني ماشيه كده، من ما بتكب الميه بتكب معاكي، ما بتقاومش، ما بتقاوحش كتير، سلسه وسهله ولذيذه. دي بالظبط طاقه الانوثه. طاقه الانوثه لوحدها كده باور، قوه بيور، قوه صافيه، يعني بوتنشال صافي في ايدك. بس لو ما تشكلش وتحط في الاتجاه الصح وحطيناه، يعني حطيناه مع حاجه تديله دايركشن صح تمشي فيه وتوجه القوه دي في الاتجاه اللي احنا عايزينه، القوه دي هتبقى بدون لازمه. بالعكس، القوه دي هتبقى كايوتك، هتبقى فوضويه، هتبقى يعني وايلد كده، يعني جامحه بلا هدف، فوضويه بلا هدف، مشتته، مش عارفه هي عايزه تروح فين. ده بالظبط حال البنات اللي عندهم طاقه انوثه عاليه اكتر من طاقه الذكوره بتاعتهم. يعني البنات اللي عندهم انوثه عاليه قوي بس طاقه الذكوره عندهم طاقه الانجاز والاستراكشر بتاع حياتهم، ده الشكل كده، البنيه، الاساس بتاع حياتهم بايظ، الطاقه الذكوريه عندهم فيها خلل، بنلاقي ان الستات دي حالهم دايما بيبقى زي ما انا وصفت كده من شويه، فوضويين، مش عارفين هم عايزين ايه في الحياه، ماشيين كده بلا هدف، ماشيين مع التيار، حاجه توديهم حاجه تجيبهم. ده لان هم ما اشتغلوش على الطاقه الذكوريه، الكونتينر، الوعاء اللي بيحتوي جواه كل الصفات دي. فعلشان تملي ميه لازم الاول تجيبي حاجه تملي فيها الميه، ولازم الحاجه دي تبقى سليمه وقويه تتحمل ضغط الميه من جوه، تتحمل الصدمات من بره، عشان تفضل محافظه على الميه وعلى البوتنشال وعلى الكور اللي جواها ده، اللي هي الطاقه الانثويه. فالطاقه الذكوريه هي اساس حياتك، هي الاستراكشر، هي الاتجاه، هي هدفك في الحياه، البلان، الخطه، هي الفيجن، الرؤيه، هي الستبس، هي الاكشنز، هنعمل كذا، 1 2 3. هي طاقه الانجاز، طاقه الفعل، طاقه الفعل. الانوثه طاقه ريلاكسيشن، انا اقعد كده حاطه رجل على رجل كده وقاعده، بس انا قاعده، دي طاقه انوثه. لكن الذكوره طاقه فعل، طاقه آه طاقه لبره، حاجه دايما انا بعملها لبره، شغل بقى، مشروع، فلوس، حاجه انا بعملها لبره، اكشنز، دايما اكشنز، طاقه الفعل. فمهم قوي قوي قبل ما تقولي انا عايزه افعل طاقتي الانثويه، او عايزه افعل طاقتي الانثويه الدارك المظلمه، مهم قوي ان انت تشوفي طاقتك الذكوريه رايحه فين اساسا، يعني انت فين منها،
انت طاقتك الذكوريه موجوده في حياتك بشكل متوازن، بشكل صح. عندك ستراكشر لحياتك، عندك وجهه، عندك هدف، عندك رؤيه، عندك طاقه الانجاز بتاعتك والفعل عامله ايه، التفكير عندك والتحليل المنطقي والبلاننج عامل ايه، بتعرفي تعملي التوازن اصلا، بتعرفي تشفتي ما بين الاحساس والانتويشن والحدس بتاعك وما بين عقلك ومخك ولا لا، ولا طاقتك الذكوريه مهيمنه عليكي ومسيطره عليكي مخلاكي عامله سبريشن للمشاعر دي. كل دي مشاكل، كل دي مشاكل. لو انت ما عندكيش طاقه ذكوريه خالص دي مشكله، ولو انت عندك طاقه ذكوريه عاليه قوي دي مشكله تانية برضو. الاتنين في الحالتين مش هتعرفي تفعلي طاقتك الانثويه اساسا، مش هتعرفي، لان الوعاء الكونتينر بتاعك ده فيه مشكله. ففي الاول خالص انت محتاجه تقعدي مع نفسك، محتاجه تراقبي تصرفاتك وسلوكياتك لفتره حلوه كده، حبه حلوين، تعرفي انت اصلا اللايف ستايل بتاعك، حياتك دي ماشيه ازاي. يعني انت ايه في حياتك؟ انت في طاقه ذكوره ولا في طاقه انوثه؟ انت بتفكري اكتر ما بتمشي ورا احساسك، ولا بتمشي ورا احساسك وقلبك اكتر ما بتمشي ورا عقلك؟ هل انت جولز اورينتد، يعني انت دماغك متبرمجه ومصممه على اهداف دايما؟ لو مفيش هدف في حياتك ما بتعرفيش تقعدي، لو مفيش حاجه دايما شغلاكي، شغل، مشروع، حاجه بتشتغلي عليها، ما بتعرفيش تقعدي كده ساكته ريلاكسد كام يوم، ما بتعرفيش تاخدي بريك من الشغل، ما بتعرفيش تهتمي تعتني بنفسك ويبقى اليوم كامل لنفسك. لو الحاجات دي انت عندك صعوبه فيها، ده معناه ان انت في طاقتك الذكوريه اكتر. وان انت في طاقتك الذكوريه اكتر دي مش حاجه حلوه، دي مش حاجه تقول لي ان انا تمام الكونتينر عندي تمام وحلو، لا، دي حاجه تقول لك ان الكونتينر بتاعك موجود وقوي بس مقفول، مش هتعرفي تملي فيه ميه اساسا لو انت في طاقتك الذكوريه اكتر من طاقتك الانثويه. والعكس صحيح، لو انت ما بتعرفيش تاخدي اكشن، لو انت لازم حد يخطط لك، لو انت لازم حد يوجهك يقول لك اعملي كذا ما تعمليش كذا، لو انت مفتقده لطاقه الذكوره دي عندك، ما عندكيش توازن، فمعتمده دايما على مصدر خارجي، طاقه ذكوره خارجيه توجهك، لان انت بدون طاقه ذكوره في حياتك عموما انت مش هتعرفي، يعني مش هتعرفي تعيشي، مش هتعرفي تنجزي اي حاجه في حياتك، مش هتعرفي تحققي حاجه اساسا، انت هتبقي فوضى، بس فوضى. فلازم لو انت مفتقده للذكوره دي جواكي، ما عندكيش البالانس، ما عندكيش التوازن ده جواكي، هتضطري ان انت بشكل لا واعي منك ان انت تخضعي للستراكشر بقى وللكونتينر الخارجي بتاع بقى يا باباكي يا جوزك يا اخوكي، لاي طاقه مذكره في حياتك هي اللي هتواجهك. هتبقي مش عارفه تاخدي قرار، دايما باباكي اللي بيقول لك اعملي كذا او ما تعمليش كذا، جوزك اللي بيتحكم بيقول لك اعملي كذا ما تعمليش كذا. ليه؟ لان انت عندك خلل برضو في التوازن، ومايله قوي ناحيه الانوثه بس مش مفيش ذكوره توجهها، فبتاخدي الذكوره دي من المصدر الخارجي، ودي حاجه طبعا احنا مش عايزينها. فلازم في الاول خالص تصلحي الوعاء بتاعك قبل ما تمليه، تصلحي الوعاء، الاستراكشر، التفكير يبقى متوازن، يبقى بشكل نورمال طبيعي، يمكنك ان انت تمارسي مهام حياتك بشكل كويس وتنجزي فيها في نفس الوقت، ما يعملش سبريشن للانثى اللي جواكي، ما يقولهاش لا انت ضعيفه اركني على جنب، انت مالكيش لازمه، انا اللي هخطط وافكر. دي كلها حاجات بتدل ان الذكوره عندك مهيمنه. والعكس زي ما قلت، لو انت تايهه في الحياه، مش عارفه تعملي ايه، مش عارفه تبداي منين، مش عارفه تاخدي خطوه في حياتك، تفكيرك وتحليلك ومنطقك ما بتعرفيش تعملي الكلام ده ولازم مصدر خارجي يعملهولك، ده معناه ان انت برضو عندك خلل في التوازن، والانوثه عندك هايمه وعايمه كده بدون توجيه. دي المعلومه اللي انا حبيت اشاركها معاكم النهارده. يعني ممكن نقولها بقى، يعني ممكن نقول عليها مثلا فجريات مش عارفه اذا كان ممكن اعمل دي سلسله مثلا بعد كده، سلسله الفجريات بالاسدال، بس يعني معلومات بتفيدكم برضو سواء بالاسدال او لا، يعني ما فيش مشكله، كله اوكي معانا. وبس كده، يلا اشوفكم بقى في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.